فطايرنا اليوم غير كل الفطاير. كوب وتلت من المي الدافية، معلقة كبيرة خميرة فورية ومعلقة كبيرة من السكر، وبعدين تلت كوب من الزيت أو كوب صغير، ومنحركهم منيح مع بعض. حنضيف الطحين بالتدريج وما في داعي نحرك بالإيدين. أول شي 4 أكواب وربع من الطحين، ما بننسى معلقة صغيرة من الملح، ومنضيف ومنحرك بالسباتولا أو أي شي بدكم إياه. العجينة لازم تتم طرية، وبس بديت العجينة تلم على بعضها بنعجن بإيدنا، بس بطريقة اللم. لازم العجينة تتم طرية، ما يناشفة أبدا، بس ما بتلزق على الأصابع. نقطة زيت بصحن وبنتركها ترتاح ساعة كاملة. وانتوا عم تشتغلوا في العجينة بتحسوا بليونتها، عجنوها بمساعدة الزيت، رطبوا ايديكم بالزيت، ما تقربوا على الطحين ابدا. قطعت العجينة لكرات، هي الكمية عملت معي 8 كرات، وصفيتهم بصينية الفرن تحت ورق زبدة، وبعدين بدي افردهم بايدي لحتى يصيروا قرص دائري. اي جبنة عندكم، قشقوان، حلوم، موزاريلا، كم حبة فلفل ملونة، وعلى الفرن بحرارة 180 مو أكثر من ربع ساعة، وصاروا فطايرنا الرائعة جاهزين.